تخيلوا ان اعمل كده وانا حامل. اللقطات اللي واخدينها كلها طبيعيه. مش اخت جوزي يا ولاد تبقى عمتي؟ ايوه هي اخت جوزي يعني عمتي، بس انا ما بقولهاش عمتي طبعا، بقولها بنتي اسراء كده. مش يا بنتي يا ام جودي، لا بنتي اسراء. عندك مانع؟ عندك مانع؟ ما عندهاش مانع يا حبيبتي يا ولاد. وما بالكوا بقى اخت جوزي عمته، انتوا عارفين انتوا فاهمين بقى، كملوا انتوا عمته ايه. عايزه اقول لكم بقى، جايبه لي جودي القمر قلب خالته السخونه انت الجميل ده، عايزه اعمل شعري قبل ما اروح الساحل. قلت لها بس كده تأمري قلب خالته. شفت واحده بتحب اخت جوزها يا جدعان؟ انا بحب اخوات جوزي. وشفتي واحده بتحب مرات اخوها؟ شفت واحده بتحب مرات اخوها قبل كده؟ انا بحب مرات اخويا، ربنا يخليها يا رب وتدستح والعافيه. شعرها كيرلي وتحفه وخطير، يعني ايمان نفسها عماله تقول لها والله شعرك جميل. بس هي بقى بتشوف البنات بقى اللي عاملين شعرهم ليس وحركات، مش عايزه تروح المصيف الا لما تعمل شعرها. فجبتها لمين؟ جبتها لحبيبه قلبي واختي وصاحبتي ايمان سامسونج. طبعا عن خبره، انا حامل يا جماعه، وانتوا عارفين ان لو في غلط 1% على الاطفال هيكون غلط مليون في المية على الحوامل. ما اقدرش اشم ريحته وما اقدرش الكلام ده كله، فانا ضامنه كل الحاجه وكل الخامات اللي هي بتشتغل بيها، عشان كده طالعه بقلب جامد ومش هاممني اي حاجه خالص. وحشتوني وحشتوني قوي، عاملين ايه؟ اكيد وحشتكم زي ما انتوا وحشتوني. يعني شعرها ينعم ويبقى قمر، فاحنا هنعمل ايه بقى؟ جبنا امان سامسونج عشان نعمل ايه؟ عشان نعمل حاجه مفيده للشعر، عشان شعرنا تطلع اطرى وافضل درجه او درجتين من القديم. يعني هو مش مجرد فرد، احنا هنفرد وهنعالج في نفس الوقت. والله يا جماعه انا ايمان عامله لي شعري من شهر 11 اللي فات، يعني بقالنا هو حوالي 7 شهور. والله العظيم احلى ما اتعمل، يعني لما اتعمل وقتها هو دلوقتي احلى واقوى واطول واتقل. والمنتجات بطلع بيها وبجيلك بيها. الوحيده اللي بتصور منتجاتها وما بتخبيهاش، الوحيده اللي بتصور المنتجات عشان هي عارفه هي بتشتغل بايه، وبتشتغل بالحاجه بكل ثقه. تقدري تاخدي سكرين من اي منتج انا مصوراه وتسالي على الجرام فيه بس بكام. يلا بينا. يلا بينا. جاهزه يا حاجه؟ جاهزة يا ابني. يلا بينا. 1 2 3. عشان نكون متفقين، اول حاجه بتاخدي منها مصدر الامان والثقه هي المنتجات اللي ايمان بتجيلك بيها. ايمان بتركب التركيبه قدامك وفي بيتك، وبتحط المكونات قدامك وقدام عينيكي، يعني ما بتجيش بالتركيبه جاهزه وبتقولك هي دي اللي هتتحط على الشعر، فبتشوفي ايه المكونات اللي بتتحط على شعرك او شعر بنوتك. وكمان بتوريكي الازايز تقدري تسرشي عنها وتبحثي عنها وتشوفيها اذا كانت مضره بالشعر ولا لا. بتحط زيوت طبيعيه مليون في المية، لدرجه يا جماعه انها بتشرب الزيوت اللي بتضيفها على الشعر، يعني حاجات من المعصره بتاعتهم بسم الله ما شاء الله. اول حاجه بتاخد الخلطه وبتضيفها على الشعر كده بعد ما بتقسمه، وبتبدا تدهن كل الشعر بيه. ولو خدتوا بالكم شغاله بايديها من غير جلافز من غير جوانتي، ما شاء الله ولا قوه الا بالله. ما بيبقعش، ما بيسيبش اثر حتى على الملابس، ملوش اي مشاكل ولا اي اضرار ابدا ابدا بفضل الله تعالى. بعد بقى ما بتخلص الشعر كله بنسيبه على الشعر كده لمده ساعه، والبنوته بتلعب وفري عادي جدا، مفيش ولا حرقان ولا حكه ولا اي حاجه خالص. بعد كده بيتغسل الشعر حلو جدا علشان تشيل كل اثار المد، وبعدها بقى بتبدا تكوي الشعرايه. وشوفوا بقى اللون الحقيقي للشعر، وشوفوا الجمال واللمعه الخطيره اللي بسبب الزيوت الطبيعيه. كمان عايزه الفت انتباهكم ان احنا كنا شغالين واحنا معانا اطفال كمان من سن سنه، غير ان انا حامل، يعني مفيش اي ضرر على الاطفال ولا على اي حاجه خالص، مفيش دخنه ولا اي تاثير سلبي بفضل الله تعالى. ايه رايك يا جودي؟ حلوه قوي. تحسوا كده انه الشعرايه اتقوت واتغذت، مش مجرد فرد وخلاص يا جماعه. الشعرايه بتلمع، ده كله بفضل الزيوت طبعا، ولا دخنه ولا ريحه وحشه ولا اي حاجه خالص. ايمان سامسونج مش بس في الجيزه والقاهره، ايمان سامسونج بتروح كل المحافظات، بتروح الشرقيه والصعيد والمنوفيه والفيوم وكل المناطق، هتجيلك لحد البيت في كل المحافظات. كمان ان شاء الله رايحه السعوديه، بس عايزين تشجيعه حلوه قوي قوي لايمان علشان بجد والله تستاهل كل خير. حطينا ايه على الشعر؟ حطينا فيتامينات وزيوت طبيعيه، وحطينا دايما لازم احط فيتامين، لازم احط زيوت طبيعيه. واول حاجه لازم اختار ماده تكون ماده محترمه، ماده كويسه، ماده غاليه، ماده تحافظ على الشعريه تديها ترطيب. انا بروح مزوده ايه بقى؟ الزيت الطبيعي هو اللي بيديكي اللمعه دي، بيخلي الشعريه قويه في ايدك. بعد ما تخلصي وتعملي كده ما يبقاش في شعريه في ايدك. الشعر بعد ما بيطلع الشعر افضل درجه او درجتين. كل الناس اللي عامله معايا هتعرف ده وهتصدق ده، وهيقولوا هيدوني لايك عليه ان انا الشعريه بتطلع افضل درجه او درجتين من القديم. حفله الصعيد في شهر 7 هيكون مع الاقصر واسوان وسوهاج واسيوط وكل الناس بتوع الصعيد، بحبكم قوي قوي قوي. الشرقيه الشرقيه، المنصوره، دمياط. انا بحبك وانا بعشقك. الشرقيه، المنصوره، دمياط، اسكندريه، بورسعيد، كل المحافظات ايمان سامسونج. كل القاهره ايمان سامسونج.
ان شاء الله الفتره الجايه شهر 8 او 9 ان شاء الله مسافره كمان السعوديه بامر الله. ادعوا لي بس، دعموني كده حقيقي انا فخوره ان ايمان سامسونج صاحبتي. وانا والله بحبكم في الله. استنوني فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمه الله.